أهلا وسهلا بكم مشاهدينا بحلقة جديدة من أصل الأشياء. اليوم راح نتحدث عن أصل البندقية اللي هي سلاح ناري يستند إلى الكتف أثناء إطلاقه، ويستخدم الجنود البنادق بالقتال، وأيضا يستخدمها الناس بصيد الطرائد، وأيضا بالمنافسات والمباريات اللي خاصة بالرماية. اخترعت البندقية ذات الماسورة في أوروبا تحديدا بالأندلس حوالي عام 1400. بعدها صنعت البندقية الدقيقة اللي تسمى بندقية القناص، واللي عرفت في وسط وشمال أوروبا عام 1665 طبعا. وهذا النوع جلب المهاجرين الألمان وياهم إلى ولاية بنسلفانيا الأمريكية بأوائل القرن الثامن عشر الميلادي، أضافوا لها مظاهر جديدة منها الماسورة الطويلة اللي تم تطويرها إلى بندقية كنتاكي البنسلفانية الصنع، وهي بندقية اللي تلقم من الأعلى أي من الفوهة. بعد ذلك تطورت إلى بندقية القناص، واستخدمت بعض بنادق الكنتاكي بالثورة الأمريكية عام 1775 و 1783. خلونا نتفق أنه البنادق الحربية تختلف عن البنادق الرياضية اختلاف كبير، لأنه البنادق الحربية متينة البناء ومصممة بحيث أنه تعمل بأصعب الأحوال. تكون البنادق الحربية أما آلية أو شبه آلية، وممكن أنه إطلاق الرصاصات بالبندقية الآلية رصاصة بعد وحدة بضغطة زناد واحدة. بالمقابل شبه الآلية تطلق رصاصة واحدة بكل ضغطة على الزناد. أما أكثر بنادق التصويب والرماية فتعمل باليد بعد كل طلقة، فضلا على أنه تصميمها يتميز بمراعاة الجانب الجمالي إضافة إلى الدقة، وعادة ما يكون بها مدى قاتل أكبر من المسدس ودقة أعلى، ناتجة عن إمكانية تثبيت البندقية أفضل من المسدس والتحكم بردة فعل الطلقة، بالإضافة إلى أن الرصاصة تبقى مدة أطول بمخرج البندقية. هالشيء يعطيها تأثيرات أخرى وزخم دوراني أكبر. طبعا تعد أشهر بندقية بالعالم بعصرنا الحديث هي بندقية الكلاشينكوف، هو سلاح هجومي رشاش صممه السوفيتي ميخائيل كلاشينكوف أثناء إقامته بالمستشفى خلال الحرب العالمية الثانية سنة 1941. قام بدراسة عدة تصاميم أسلحة، انتهى إلى وضع تصميمه الخاص لهذه البندقية. جربت بندقية كلاشينكوف لأول مرة من قبل الجيش الأحمر السوفيتي بعام 1947. تستخدم بندقية كلاشينكوف ب40 جيش حول العالم. تعتبر هذه البندقية المفضلة لدى الحركات الثورية والتحررية نتيجة لسهولة استخدامها وفعاليتها الكبيرة أثناء القتال وقلة أعطالها. تطورت بعد ذلك البندقية وتحولت من سلاح خفيف إلى سلاح متوسط عبر بندقية الBKC السوفيتية اللي صنعت عام 1965. وأكو العديد من البنادق اللي تم إنتاجها بالعديد من الدول ذات الفاعلية الكبيرة، وبالأخص بالولايات المتحدة اللي طورتها وأنتجت الكثير من البنادق الدقيقة. بالذاكرة العراقية دائما ما يتم الحديث عن واحدة من البنادق اللي ترتبط بالشجاعة أو بالقوة، وهذا بسبب مجاراة ردة فعلها القوية، وهي بندقية البرنو، هو اسم شعبي عراقي للبندقية الألمانية كيرباينر 98 اللي صنعتها شركة ماوزر الألمانية عام 1933. مشاهدينا، وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم من برنامج أصل الأشياء. نلتقيكم بحلقة أخرى عن أصل أشياء متداولة بحياتنا اليومية نجهلها أحيانا ونجهل أصل وجودها. مع السلامة.